السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية كده وقبل أي حاجة يا صاحبي انزل اشترك في القناة وفعل الجرس واللايك الجميل بتاعك. النهاردة إن شاء الله جايين نستعرض كل تفاصيل تحديث النهاردة الاثنين. هنعرف مع بعض الباكات والأحداث وكل حاجة نزلت النهاردة. فلايك يا صاحبي واشترك في القناة ويلا بينا نخش يا صاحبي على الباكات على طول في الأول. نخش كده يا صاحبي، نزل معانا باك خاص بالدوري الأسباني. يعني نزل معانا يا جدعان ديكو زي ما انت شايف وتشافي وجوتي. طبعا يا جدعان يعني هو تشافي كويس وكوتي كويس، ولكن ديكو انا ما اعرفش. انا كده اخش على طاقات ديكو طبعا هيبقى معاك 100 في التشكيل زي ما انت شايف. يعني ديكو يا جدعان انا ما بحبوش وعمر ما لعبت بيه، فلو هتفتح عشان ديكو ما انصحكش. لو تشافي وجوتي ماشي. طبعا طاقات زي ما انت شايف قدامك يا صاحبي. يعني طاقات متواضعه جدا، سرعه ما فيش سرعه اصلا. هو ممكن يكون حلو في الباصات والبول كنترول والتحكم في الكره والكلام ده، انما لا كسرعه وبتاع ما فيش خالص. طبعا دي مهاراته. بعد كده يا صاحبي تعالى نخش على تشافي، يبقى معاك 102 زي ما انت شايف يا صاحبي. طبعا يا جدعان تشافي ممتاز جدا لو هتستخدمه في الباصات واستحواذ والكلام ده، ممتاز يا جدعان معاك تشافي. طاقات يا صاحبي زي ما انت شايف. يعني برضه سرعة ما فيش تشافي، لكن هتاخد منه باصات يا صاحبي يعني ماشي كويس، دي المهارات بتاعته. طبعا يا جدعان هو كارت كويس من تشافي، ولكن يعتمد عليه يا جدعان تشافي وجوتي برضه. تعالى كده يا صاحبي نخش على جوتي. يعني جوتي هيبقى معاك 101 زي ما انت شايف يا صاحبي. كرييتيف بلاي ميكر يا صاحبي، يلعب معاك اس اس صانع لعب. طبعا يا جدعان طاقات زي ما انت شايف قدامك. يعني هو كرييتيف المفروض صناعة اللعب. فهو أكيد البساطة عنده هتبقى عالية يا صاحبي، التحكم في الكورة والبساطة طبعا كويسة عنده. دي مهارات يا صاحبي، دبل تاتش بقى ومهارات جامدة جدا عند جوتي. وجوتي يا جدعان لاعب ممتاز جدا، ومن الناس اللي أنا بحبها جدا يا جدعان في اللعبة. فكارت ممتاز. ففي النهاية يا جدعان الخلاصة، عندك جوتي أقوى لاعب في الباك يا صاحبي. بعد كده عندك تشافي، ما تبصش للأوفر اللي الريت يعني. بعد كده عندك ديكو، ده آخر واحد وما ما يستحقش إنك تفتح عشانه أصلا. بعد كده عندك بدري يبقى معاك 99 يا صاحبي. ال دبليو ال ام نص ملعب كارت يا جدعان جامد جدا من بدري 99 يا زميلي. طاقات زي ما انت شايف. طبعا يا جدعان بدري معروف بالبساط طبعا يا جدعان، واستحواذ ولعب جامد جدا يا جدعان، وتسديدات لاعيبه يا جدعان ممكن تلعبوا ال ام، يلعب معاك نص ملعب جامد جدا يا جدعان بدري. طبعا يا جدعان شفنا طاقاته ودي المهارات اللي عنده. كارت كويس من اللاعب. بعد كده يا صاحبي عندك هنخش على مين؟ تعال نخش كده على كامافينجا، هيبقى معاك برضه 99 يا صاحبي. كامافينجا يا جدعان عنده ميزه انه بيلعب ال بي باك شمال يا جدعان، يلعب معاك كامافينجا. فكارت ممتاز جدا يا جدعان. دي الطاقات بتاعته. طبعا يا جدعان عنده طاقات دفاعيه جامده شويه، لانه طبعا بيلعب سي دي ام، يلعب معاك سي دي ام سي ام، وممكن يلعب معاك ال بي. طبعا دي مهاراته. كارت كويس يا جدعان من كامافينجا. لو جالك فانت معاك كنز حرفيا، ولاعب جامد جدا. بعد كده تعال نخش على ديبول يا صاحبي، يبقى معاك 98 زي ما شفنا. طاقات زي ما انت شايف قدامك، دي الطاقات بتاعته يا صاحبي. ديبول يا جدعان هو كارت ممتاز جدا ولاعب انا بحبه جدا، ويا جدعان ممكن تستفيد بيه في اكتر من مركز. دي طاقاته ودي المهارات بتاعته. طبعا يا جدعان يعني اللاعب ده جامد جدا يا صاحبي. بص الخريطه يا صاحبي، الخريطه بتتكلم، انا مش هتكلم. بص في الخريطه يا صاحبي بتاعته. وعايز اقول لك ان اللاعب ده ممتاز جدا عن تجربه. بعد كده يا صاحبي تعالى نخش على باريخو. باريخو يا جدعان يبقى معاك 97 في التشكيله، هي طبعا دي الطاقات بتاعته. طبعا يا جدعان هو باريخو ولا لعبت بيه انا قبل كده. طبعا هو هتاخد منه باصات، تسديدات، صناعة لعب ممتاز. ولكن يا صاحبي عنده البدني بيقع بسرعة، والسرعة يا صاحبي مفيش سرعة. فانت لو هتستخدمه كشوط تاني احسن لو جالك يعني. بعد كده عندنا لاعب ده انا ما نعرفش اسمه اصلا. فمعاك 97 يا صاحبي، هو البلاير اس اس صانع لعب نص ملعب، ممكن يلعب معاك ضد الطاقات بتاعته زي ما انت شايف قدامك. هو ممكن يكون كارت كويس يا جدعان، لكن انا ما اعرفوش اصلا، انا ما اعرفش اللعب اصلا. فدي المهارات بتاعته يا صاحبي، دي المهارات اللي عنده. بعد كده يا زميلي يعني ما فيش حد تاني قوي على ما اظن يعني. تعال نخش على عمر ماسكرال يا جدعان. اللاعب ده عارفه يا جدعان قديم جوه في اللعبه. طبعا يا جدعان سي دي ام كويس يا جدعان. لو انت لسه بادئ وفتحت على الباك ب 100 كوينز وجالك، العب بيه. انما اكيد انت يا صاحب الناس دلوقتي معاها لعبه عاليه عن كده يعني. طبعا يا جدعان بعد كده عندنا واد ايوس بيريز يبقى معاك 96. كارت اللاعب ده يا جدعان جامد جدا في العرضيات، مالكش دعوه بالطاقه دي. العرضيات يا جدعان لو انت بصيت في الطاقات هتلاقي الطاقات اللي هي اللوفت الباص قليله، لكن يا صاحبي في الملعب لما بترفع بالعرضيه بتروح مظبوطه وجامده جدا يا جدعان. اللاعب ده جليتش. فبس كده يا جدعان يعني هو ده الباك اللي نزل معانا النهارده خاص بالدوري الاسباني. فيا جدعان يعني جوتي تشافي ديكو، ده الترتيب بتاعهم يا جدعان. بعد كده يا جدعان تعالى نخش كده على الاحداث، نشوف ايه اللي نزل معانا في الاحداث. يعني احنا يعتبر ان النهارده خاص بالدوري الاسباني يا صاحبي. نزل معانا الحادث اللي قدامك ده، بيديك جي بي وسكيلات، نقط السكيل يا جدعان.
فيا جدعان حدث كويس لو عايز نقط سكيلات او جي بي، عايز تجمع جي بي، حدث كويس. بعد كده عندنا طبعا حدث ال50 كوينز اللي مش راضيين يزيدوا ولا راضيين يزيدوا. طب ليه يا جدعان ما نزلوش 100 كوينز؟ ليه ما ينزلش حدثين كل حدث 50 و50؟ هنفضل 100 100 كده يا جدعان؟ ما ينفعش. يكون نعم انا ما اعرفش. طبعا يا جدعان اخترنا برشلونة. فبس كده يا جدعان، يعني هو ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، استعرضنا تفاصيل تحديث النهارده الاثنين. اتمنى تكون استفدت يا صاحبي من الفيديو. لايك واشتراك يا صاحبي، ومحتاج اي حاجه اكتبها لي في الكومنتات، وشير القناه يا صاحبي مع اصحابك لو حاسس ان هي هتفيد غيرك. اشوفوا فيديوهات تانية كتير.